اسمي زمزم، درسنا education. كان حلمنا نعمل مركز مخصص للأطفال، والحلم صار حقيقة بفضل جمعية المشغل اللي ساعدتنا إنه نحقق الحلم واللي دعمتنا حتى نطور أفكارنا. Pas à pas مش مجرد مشروع، Pas à pas هو الخطوة الأولى بحلمنا، هو كل خطوة رح نمشيها مع كل ولد حتى يصير قادر يمشي لحاله. وأنا سكينة. بما أنه متطلبات الحياة زادت فصارت كل أم بحاجة أنه تشتغل، بس هالشي ما لازم يأثر عولادها. Pas à pas هو الحل تيحل مشكلة كل أم وتيحمي وينمي كل طفل. أساسيات مركزنا اعتماده على أساليب حديثة ومتطورة، ألعابنا حديثة ومتطورة وتربوية بتفيده وبتسليه بنفس الوقت. كمان ما ننسى ال psychiatre الموجود معنا تيساعده وتيساعد الأهل بحل مشاكل أولادهم اللي ممكن أنه يتعرضوا لها. وأنا سحر، حلمنا ما رح يوقف هون. Pas à pas ما رح يضل مشروع صغير بمنطقة صغيرة ومهمشة. Pas à pas رح يصير على صعيد لبنان وعلى صعيد العالم.